Le commerçant Y crée une entreprise le 1er janvier 2019 avec un capital de 2 millions de dirhams avec lequel il a acquis les éléments suivants. يعني ديك الكابيتال ديال 2 المليون ديال الدرهم وبين ديك لي ريسورس ديال 2 المليون ديال الدرهم شنو دار بهم. خلص واحد لي فري دو كونستيتيسيون ديال 10000، خلص واحد التيران وبين شرا واحد التيران ب 900 الف درهم، شرا واحد الماشين ب 500 الف درهم، شرا واحد الماتيريال اندستريال ب 100 الف درهم، شرا اون كاميونيت يعني واحد الماتيريال ترونسبور ب 20 مليون، يشرا واحد ستوك ديال لي ماتيغ بروميير ب 40 الف. اي لو ريست يعني اللي بقى من هادشي كامل، اللي بقى من هاد 2 ديال المليون 75% حطها في لا بنك، 25% حطها في لا كيس. travail à faire présenter le bilan d'ouverture يعني البيلون انيسيال. البيلون انيسيال ديما خصو يجيني ايكيليبري يعني بلا ما نحسب لا ريزولطا لا حتى شي حاجه. يعني انا عاد نبدا لاكتيفيتي ديالي يعني مازال ما درت حتى شي حاجه. نورمالمون الا كنت داير كلشي صحيح خصو يجيني توتال اكتيف كيساوي توتال باسيف. دونك اول حاجه نخرجوا الكابيتال. قال لي الكابيتال 2 ديال المليون، النص من النص ديال هذا الكابيتال خداه من عند لا بنك يعني كريدي ا لونغ تيرم. دونك عندي مليون ديال الكابيتال اي مليون ديال الكريدي اللي خديتهم عند لا بنك. توتال اكتيف هو هاد لي زيليمون داكتيف اللي عندي هنايا، هاد لي زيليمون داكتيف يعني لي فري دو كونستيتيسيون تيران اون ماشين اون ماتيريال ترونسبور اي ستوك دو مارشانديز كنجمعهم كتجيني هي مليون وسبعمية وخمسين. يقولنا خص التوتال ديال لاكتيف يكون كيساوي التوتال ديال الباسيف. لا ديفيرونس بيناتهم هي 250 الف. علاش جمعت هادشي ونقصتهم من 2 المليون باش نلقى هاد لو ريست؟ حيت قال لي هنايا لو ريست بارطاجي 75% في لا بنك 25% في لاكيس. قال لي عندي واحد لي ريسورس ديال 2 مليون، عندي واحد الكابيتال ديال 2 مليون، ها شنو درت به؟ اللي بقى لي قسمته بلي 3 تيير 75% حطيتها في لا بنك 25% حطيتها في لاكيس. دونك هاد لو ريست هو هذا، هو 250 الف. هاد 250 الف نضربها في 75% تجيني هي 187,500. يعني غنحطها في الكونت ديال لا بنك ديال لونتربريز، يعني كونت بونكير بالسميه ديال الشركه فيه 187,500 اي 25% في لاكيس. دونك باش ندير البيلون ديالي نبدا بلاكتيف ايموبيليزي. شنو عندي لي فري دو كونستيتيسيون ب 10,000 درهم بمليون. هاد لي فري دو كونستيتيسيون كاينين في الكونت 21/11. مي هاد لي فري دو كونستيتيسيون داخلين في البوست 211 اللي هو لي فري بريليمينير، داخلين في لا ريبروك ديال لي زيموبيليزاسيون نون فالور في الكلاس جوج اللي هي ديال لاكتيف ايموبيليزي. حنا قلنا بلي البيلون خص يكونوا فيه لي كلاس يعني اللي فيهم شيفر واحد، ها هي لاكتيف ايموبيليزي، يكونوا فيه لي ريبروك يعني اللي فيهم دو شيفر، ها هما لي زيموبيليزاسيون نون فالور. لا ريبروك ديال لي زيموبيليزاسيون نون فالور فيها دو شيفر 21، اي يكونوا فيه لي بوست يعني اللي فيهم 3 شيفر، ها هما لي فري بريليمينير البوست 211. ما كنديرش لي كونط نورمالمون. كاين اللي كيخدم حتى بلي كونط ولكن اللي خصو يدار غير لي بوست حيتاش البيلون سي ان ايتا سانتيز، ما كنديروش فيه لي ديتاي دابا نشوفوهم في الجورنال وفي لي كونط شيماتيك. دونك عندي لي فري دو كونستيتيسيون ب 10000. هاد لي فري دو كونستيتيسيون داخلين في البوست ديال لي فري بريليمينير، دونك غندير لي فري بريليمينير ب 10000. الا كانوا عاطيني لي فري دو كونستيتيسيون فري دو بريالابل و ديماراج لي فري دو بوبليسيتي كندير لا صوم ديال هاد لي كونط كاملين وكندخلهم في البوست لي فري بريليمينير وكنجي هنا وكندير البوست فري بريليمينير بالتوتال ديال ديك لي كونط اللي عاطيني. دونك ابخي ما درت لونغوسترومون ديال لي فري دو كونستيتيسيون غنشوف شنو عندي من بعد. عندي دي تيران، عندي دي تيران ب 900 ميل. هاد لي تيران كاينين في لا ريبريك 23 يعني في لي زيموبيليزاسيون كوربوريل في البوست 231. دونك غنجيو غندير لونغوسترومون ديال هاد لي تيران ب 900 الف في البوست 231. ابخي عندي اون ماتيريال اندستريال اي كاميونيت، عندي اون ماشين. دونك اون ماشين غنشوف عندي انستالاسيون تكنيك ماتيريال اي اوتياج، عندي ان ماتيريال اندستريال. هاد لي دو كونط يعني هاد 500 الف ديال هاد لا ماشين هاد 100 ميل ديال هاد الماتيريال كلهم غيدخلوا في البوست 233 ديال لانستالاسيون تكنيك ماتيريال اي اوتياج. دونك غنجي لهنا وغندير 600 يعني هي 500 زائد 100. ابخي غنشوف عندي ان كاميونيت ستادير ماتيريال ترونسبور اللي كاين في الكونط 23 40. اي دونك غندير لا ريبريك وهي البوست
234 اللي هادشي كامل داخل في لا ريبريك ديال لي موبيليزاسيون كوربوريل. دونك نشوف لي ستوك. لي ستوك يكونوا في الكلاس 3 لاكتيف سيركيلون. لي ستوك يكونوا عندي في الكلاس 3 في البوست 311 في لا ريبريك 31. دونك غندير لونغيسترومون ديال لي ستوك ديالي ب 40000. بوغ لي كونط ديال لا بونك ديال لا كيس ديجا خرجتهم. خرجت لا بونك 187500 خرجت لا كيس 62500. دونك هادو سون دي كونط ديال لاكتيف ديال كلاس 5 ديال تريزوري اكتيف. غنشوف فين عندي لا بونك. عندي في البوست 514 غندير المونطون اللي لقيت ديال لا بونك 187500. غنشوف لا كيس عندي في البوست 516. غندير التوتال ديال لي زاكتيف. هنا كندير هنا فاش كنحسب كل كلاس يعني كل ماس بوحدها كندير التوتال ديالها. يعني لا ماس ديال لاكتيف ايموبيليزي ديال الكلاس ديال لاكتيف ايموبيليزي كندير التوتال ديالها باش كنسهل الحساب. في لاكتيف سيركيلون كندير التوتال ديال لاكتيف سيركيلون. في التوتال في تريزوري اكتيف كندير التوتال ديال لا تريزوري اكتيف. دونك التوتال ديال هاد لي زومبلوا هو 2 يعني فاش غنجي ندير الجهه ديال الباسيف فاش غنجي نحسب لي غوسورس خصهم يجيوني 2 حيتاش سي ان بيلون انيسيال مازال ما درت حتى شي حاجه. يلاه غنبدا لاكتيفيتي ديالي يعني خصو يكون ايكيليبري من الديبار. خصو يكون ايكيليبري. دونك نشوفو الفينونسمون بيرمانون. الفينونسمون بيرمانون عندي 1,000,000 ديال كابيتال سوسيال عندي 1,000,000 ديال لي ديت. غنشوف فين عندي الكابيتال سوسيال. عندي في الكلاس 1 يعني في الفينونسمون بيرمانون في لا ريبريك 11 ديال لي كابيتو بروبر في البوست 111 كابيتال سوسيال و بيرسونيل. قلنا عندها 2 ديال لي غوسورس لا مواتي كنديروها في الكابيتال الى مواتي كنديروها في لي ديت فينونسمون حيتاش خدات واحد الكريدي من عند لا بنك. فين كاينين هاد لي ديت فينونسمون كاينين في البوست 148 الكونت اونبران او بري دي زيتابليسمون دو كريدي يعني الكونت 1481. ملي قلنا ما كنديروش لي كونت كنديرو لي بوست. دونك غندير 1,000,000 في 148 في البوست 148000 اوتر ديت فينونسمون. كتلاحظوا بلي توتال هو 2 ديال الدرهم يعني عندي البيلون ايكيليبري. دابا كيفاش نقرا هاد البيلون؟ صوبت البيلون ديالي. كيفاش نقدر نقرا هاد البيلون؟ كنشوف الباسيف يعني لي غوسورس كنلقى في لي فينونسمون بيرمانون لونتربريز عندها 1,000,000 ديال الدرهم في لي ديت فينونسمون عندها 1,000,000 ديال الدرهم. يعني عندها دي غوسورس انترن اللي هما دي كابيتو بروبر عندها دي غوسورس اكسترن اللي هما دي ديت فينونسمون. في التوتال عندها 2 دونك هاد 2 ديال لي غوسورس ا لونغ تيرم شنو دارت بهم؟ دارت خلصات دي فري بريليمينير اللي قلنا هما دي فري دو كونستيتيسيون. يعني فاش كتبغي تاسس الشركه تخلص واحد لي فري دو كونستيتيسيون. شرات دي تيران ب 900,000. شرات دي ماتيريال دي ماشين ب 600,000. شرات واحد الماتيريال ترونسبور ب 200,000. شرات واحد ستوك د مارشونديز ب 40,000. داكشي اللي بقى لها دارت 187,500 درتها في واحد لاكونت في واحد الكونت بونكير بسمية الشركه. يبقات لها 62,500 درتها في لاكيس. دونك التوتال ديال لي زاكتيف كيساوي التوتال ديال الباسيف يعني التوتال ديال لي زومبلوا كيساوي التوتال ديال لي غوسورس.